السيارة نتاعك مازال فيها ال fumée ولا est-ce que دايرت لها ال fumée؟ Toujours بلا كذب. يديرونجوك؟ هي شوف، انا ما نقولش يديرونجوني، بصح ما يخلوكش دوري à l'aise. ماشي ما ندورش à l'aise، انا بروحي وحده من الناس اللي ما نسوقش في وهران، ما نسوقش هكا، ما نسوقش. وقصة تاع ال fumée، حنا ناس معروفين، الناس تعيط لنا كل بادب احترام، تعيط يا ربي كنت تفوت عليه في شانه يعيطوا لك، يشوفوك يعيطوا لك، فهمتني؟ Oui. وهذا ماشي عيب، هذا هو الاسم، وحنا نستحافظوا على الاسم ونستحافظوا على الناس اللي تبغينا. هذاك هو الصح.